ما عندكش الفرنسي وبغيتي تبان واعر في الفرنسي، هذا الفيديو غادي يساعدك باش تطلع النيفو وديباني راسك. في هذه الفيديو غادي نشوفوا واحد التعبير جد متداول في الحياة اليومية، ماشي ولا بدا انك تستعملوه وتوظفوه في الكلام ديالك، ولكن خاصك تكون تعرفه لانه جد شائع في اللغة الفرنسية. ليكسبرسيون وهي ça ne te regarde pas، ça ne te regarde pas يعني ماشي شغلك او ماشي سوقك. بالعربية نقول هذا لا يخصك او هذا لا يعنيك، ça ne te regarde pas. وهاد ليكسبرسيون ما تعنيش دخل سوق راسك او ديها في راسك، لا، هذا موضوع اخر. هذه سي اون اوتر اكسبرسيون تنقولوا لها ميل توا دو تي زافير، يعني هي ديها في سوق راسك ودخل سوق راسك. يعني هذه سي اون اوتر اكسبرسيون نديروا عليها اون اوتر فيديو. فوالا نشوفوا هنايا نبقاو هنا في سا نو تو ريغارد با، يعني هي ماشي شغلك. فوالا نشوفوا ان اكزامبل. Ce n'est pas tes affaires, tu ne dois pas savoir ça. Ce n'est pas tes affaires, tu ne dois pas savoir ça. يعني هذا ماشي شغلك، هاد المسائل لا تخصك ولا تعنيك. Ce n'est pas tes affaires. tes affaires هما المسائل والقضايا والأمور الخاصة بك. مثلا tu ne dois pas savoir ça، ما خصكش تعرف هاد الشيء، يعني هاد الأمور الشخصية ما خصكش تعرفها. فوالا يعني شي واحد مثلا تيجي تيسولك على مثلا الأمور الشخصية ديالك، غادي تقول ليه ce n'est pas tes affaires. هاد الأمور مسائل خاصة بيا لا تخصك ولا تعنيك. tu ne dois pas savoir ça، ما خصكش تعرف هاد الشيء. لو سافوار هو المعرفة. ان اوتر اكزامبل، مثلا شي واحد تيجي تيسولك تيقولك tu vas voter pour qui aux prochaines élections، يعني تيقول لك يعني على من غادي تصوت في هاد الانتخابات المقبلة. tu vas voter، le vote هو يعني التصويت. tu vas voter هذا يعني سؤال. tu vas voter pour qui، على من غادي تصوت au prochain فد لي زيليكسيون، يعني هما الانتخابات المقبله، على من غادي تصوت. انت بطبيعه الحال غادي تجاوبوا، تقول له مي انفان سا نو تو ريغارد با، مي انفان سا نو تو ريغارد با. يعني هذه مساله شخصيه، حريه شخصيه، يعني ما خصكش تدخل في هذه المسائل. سا نو تو ريغارد با، هادشي ماشي سوقك، هذا لا يعنيك، هذا لا يخصك. يعني فوالا سا نو تو ريغارد با. Un autre exemple, si vous ne voulez pas apprendre, ça ne me regarde pas. Si vous ne voulez pas apprendre, ça ne me regarde pas. يعني هذه يعني يا ما بغيتيش تتعلم، يا ما بغيتيش تتعلم. إذا كنت لا تريد التعلم فهذا لا يعنيني وهذا لا يخصني. si vous ne voulez pas apprendre، يا ما بغيتيش تتعلم، ça ne me regarde pas، هادشي ماشي شغلي، دبر راسك، زعما سوقك هذاك. فوالا ça ne me regarde pas، سوقك هذاك، ما بغيتيش تتعلم، شغلك هذاك. je ne regarde pas les affaires des gens parce que ça ne me regarde pas. je ne regarde pas les affaires des gens parce que ça ne me regarde pas. يعني انا ما تندخلش في الامور الشخصيه ديال الناس، يعني علاش؟ حيت هادشي لا يعنيني، باسكو لان هادشي لا يعنيني ولا يخصني. je ne regarde، يعني وهذا لو فيرب ريغاردي هنا تنستعملوه ماشي بمعنى ما تنشوفش، ولكن je ne regarde يعني انا ما تنتدخلش في الامور اللي ماشي ديالي. فوالا parce que لأن هادشي لا يخصني ولا يعنيني، ça ne me regarde pas. voilà les affaires هما المسائل والأمور الشخصية ديال الإنسان. voilà je ne veux pas te vexer mais ça ne te regarde pas. يعني وهذا جواب نوعا ما لابق، شوية لابق. يعني شي واحد تيبغي يتدخل في شي امور، او شي زميل في العمل تيبغي يسولك على شي امور
خاصه ولا يسولك على شي واحد او هادي. فوالا انت غادي تقول ليه جو نو فو با تو فيكسي، ما بغيتش نقلقك، ما بغيتش نقلقك، جو نو فو با تو فيكسي مي، ولكن هادشي لا يعنيك، لا يخصك. فوالا. وي سا مو ديرونجري، سا نو فو ريغارد با. شي واحد دابا تيسولك وتيقولك واسمح لي على هاد الديرونجمون، تيسولك على شي امور شخصيه وتيقولك اسمح لي، انت غادي تجاوب وتقول له وي سا مو ديرونجري، هادشي راه تيقلقني، هذا يزعجني وهذا لا يخصك. سا مو ديرونجري، هادشي راه تيزعجني، تيديرونجيني، وراه ماشي شغلك هادشي، ما خصكش تدخل في هاد المسائل. Je ne le sais pas non plus et ça ne nous regarde pas. Et ça ne nous regarde pas. يعني je ne le sais pas non plus. أنا راه ما عارف والو. تيجي تيسولك على شي أمور اللي أنت ما عارفهاش، غادي تقول له je ne le sais pas non plus. أنا ما عارف والو، نهائيا ما عارف شي حاجة. Et ça ne nous regarde pas. وهادشي لا يعنينا نحن. يعني لا يعنينا ولا يخصنا. خصوصا في المسائل هادشي بزاف تيكون في المجال ديال العمل، يعني ما بين الزملاء انتر لي كوليغ او هادي، يعني تيوقع بحال هاد النقاشات بحال هاد الشكل هادو. Écoute, ta situation ne me regarde pas et ça ne me concerne pas. Écoute, ta situation ne me regarde pas et ça ne me concerne pas. شي واحد بون، يعني شي واحد تيبقى دائما تيشكي. فوالا، يعني مزيان الانسان تتسمع للانسان وتتسمع ليه المشاكل ديالو، وخصك تحل ليه المشاكل ديالو على قدر المستطاع، ولكن بعض المرات شي واحد تيبقى يكثر عليك في الشكوى، تيبقى يشكي بزاف، تقول ليه ايكوت واسمع، هاد الشيء راه تا سيتوياسيون، هاد المشاكل ديالك وهاد المسائل الخاصه بك، تا سيتوياسيون نو مو ريغارد با، يعني هاد الشيء راه لا يعنيني، هاد المشاكل ديالك وهاد الشيء لا يعنيني، et ça ne me concerne pas، يعني وهذا الشيء لا يخصني ولا لا يعنيني، هذه المسائل الخاصة بك وهاد يعني المشاكل ديالك، يعني سوقك هذاك. فوالا. Ça ne m'intéresse pas trop vu que ça ne me concerne pas. Ça ne m'intéresse pas trop vu que ça ne me concerne pas. مثلا صاحبك تيجي تيقول لك زيد نشوفوا واحد المباراة ديال كرة القدم، وانت ما عندكش ما عندكش بزاف مع هادشي ديال الرياضه، غادي تقول ليه سا نو مانتيريس با ترو، هادشي لا يهمني كثيرا، vu que ça ne me concerne pas، لانه هادشي لا يعنيني. فوالا، vu que ça ne me concerne pas، هذا لا يعنيني. فوالا، انا ما بغيتش نتفرج في الكره ولا مثلا. ça me regarde، ça ne te concerne pas. Ça me regarde، ça ne te concerne pas، يعني هذا يعنيني ولا يخصك. Ça me regarde، هذا يعنيني أنا. Et ça ne te concerne pas، ولا يخصك أنت. وهذا الشيء هذو كلهم أجوبة تجي في سياق الكلام وفي سياق الحديث. Ça ne te regarde pas، هي ماشي شغلك وماشي سوقك.